أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها. أما بعد، فالبقاء لله، فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا إلى الرحمن يوما نرجع، لكنما فقد المراجع موجع. ببالغ الحزن وألم شديد تلقينا نبأ ارتحال فقيه أهل البيت عليهم الصلاة والسلام، سماحة السيد الحاج آية الله العظمى محمد سعيد الحكيم قدس سره. وإن الصوت ليختفي، وإن العيون لتدمع، والقلب والآهات تتحسر وتصرخ لتمزق شغاف القلب بمصابك يا سيد الحبيب. أيها الأخوة، فاليوم حوزة النجف الأشرف فقدت ركنها وأحد أعمدتها والسيد أساتذتها وحكيم حكمائها وأحد علمائها وفقهائها الباهرين. لذا نرفع تعازينا إلى خدمة إمام العصر وسيدنا وإمامنا المهدي عليه الصلاة والسلام. صلوا على محمد وآل محمد. أينما كان، وإلى خدمة الحوزة العلمية النجف الأشرف وطلابها وعلمائها وفقهائها ومراجعها التقليد، لا سيما إلى مرجعية العليا سماحة السيد آية الله العظمى السيد علي حسين السيستاني حفظه الله ودامت بركاته العالية، وأصالة عن مدير جامعة الكوثر شيخنا ومحسننا الشيخ محسن علي النجفي حفظه الله ودامت بركاته العالية، ونيابة عن أساتذة الجامعة الكوثر وطلاب جامعة الكوثر وجميع أهالي الباكستان والمؤمنين العالم، إلى أسرة آل الحكيم التي ليس هي أسرة فقط، أسرة آل الحكيم الذي هو من البيت، بيت العلم والجهاد والمرجعية، التي قدمت التضحيات الكبيرة للإسلام. وكما قال الأخ الكريم، وإن شاء الله نلتمسكم بعد ونوضح إن شاء الله. لذا أريد أن أبلغ إليكم السؤال عند الله عز وجل أن يتقبل هذه السعيات وأن يحشره مع النبي والأئمة الأطهار وحسن أولئك رفيقا. أيها العلماء والطلباء، لقد خسرت حوزة النجف الفقيه الذي نذر نفسه للإسلام والذي نذر نفسه لخدمة مسلك أهل البيت عليه الصلاة والسلام، وأغنى المكتبة الإسلامية بكثير من المؤلفات. نعم، للمرجع الراحل عشرات المؤلفات في الفقه والأصول والعقائد والتاريخ وغيره. مثلا كثير من المؤلفات الحواشي على الكتب، مثلا حاشية موسعة على كفاية الوصول، حاشية موسعة على رسائل الشيخ الأنصاري، حاشية موسعة على المكاسب للشيخ المرتضى الأنصاري. ومن العجيب إن المرجع الراحل قدس سره قد وفق لخدمة دين جده وتربية علماء في حوزة جده أكثر من نصف قرن. نعم، أكثر من 50 سنة، وكان رمزا للسلام والرحمة والوحدة لا فقط في المنطقة بل في العالم. وعانى خلال 8 سنوات والنصف كما قال الأخ الكريم في السجون الطاغية، مختلف التعذيب الجسدي وغيره، وكان ثابتا صابرا ويساعيهم في تقوية السجناء الأخرى، وألف العديد من الكتب في السجن
الله أكبر. وكان كل تأليفاته تتم بشكل سريع، كما ألف كتبا أخرى خارج السجن. المحكم ومن المؤكد أن السيد الحكيم والسيد الفقيد كان مشغولا طيلة حياته في التعليم والتعلم والتأليف وخدمة المؤمنين وإرشادهم. الله أكبر، ما أحسن الحياة. وكما كتب السيد علي الحسيني السيستاني في نص التعزية، وكتب اللفظ واحد: أعلم الرباني. الله أكبر، هذه منزلة كبيرة ومنزلة العليا، ويشهده على هذا نائب الإمام السيد علي حسين السيستاني على المرجع الآخر. وفي الختام كما كتب الأخ الكريم: يا سعيد ملة التشيع، أنا أقول يا سعيد ملة التشيع، أنت سعيد في الدنيا وسعيد في الآخرة إن شاء الله. وبالنسبة إليك يا سعيد، نحن سعداء إن شاء الله يوم القيامة، إن شاء الله آثارك موجود. وفي الختام أنا أكرر هذه الدعاء: أن يتقبل الباري صالح أعمال الراحل الكبير، وأن يهيئ له من أمره رشدا، وأن يلههم ذبيه ومحبيه وسائر المسلمين الصبر والسلوان، ولقبول الأدعية بصوت عال: صلوا على محمد وآل محمد.